السلام عليكم خوتي الطلبه. غادي نخدم معكم ان شاء الله اكزرسيس 4 ديال لا سيري الاولى بالنسبه للاناليز نيميريك. نبداو على بركه الله. السؤال الاول: لا طابل دي ديفيرونس ديفيزي ا بارتير دي دوني سويفون. عندي x0 ايكال 0، عندي x1 ايكال 1، عندي x2 ايكال 8، عندي x3 ايكال 27، وعندي الداله ديالي f دو x ايكال الراسين ديال 3 دو x. دونك اول حاجه شنو كندير؟ كنحسب ليماج ديالي بالداله اللي عندي. دونك كنحسب اف دو اكس 0، اف دو اكس 1، اف دو اكس 2، اف دو اكس 3. دونك اف دو اكس 0 ايكال اف دو 0، عوضت الداله ديالي لقيت 0. لا ميم شوز بالنسبه لاف دو اكس 1، لا ميم شوز بالنسبه لاف دو اكس 2، لا ميم شوز بالنسبه لاف دو اكس 3. دونك الوغ دونك لا طابل دي ديفيرونس ديفيزي ديالي هو هذا كيتسمى لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 0، هذا كيتسمى لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 1، هذا كيتسمى لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 2، هذا كيتسمى لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 3. دونك اول حاجه كنمشي للخانه ديالي الاولى، كنحط فيها اف دو اكس 0، اف دو اكس 1، اف دو اكس 2، اف دو اكس 3 بالترتيب هنايا في الخانه الاولى. كننتقل مباشره للخانه الثانيه، يعني لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 1، وكنخلي المربع الاول ما كنعمل فيه والو، كنتقل مباشره للمربع الثاني وكنحسب لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 1 بالنسبه ل x0 x1 ايكال لا ديفيرونس ديفيزي ديال x1 موال لا ديفيرونس ديفيزي ديال x0 سور x1 موال x0. هاد لا فالور غادي كنجبدهم من الطابلو. هاد لي فالور ديال لا ديفيرونس ديفيزي ديال x1 ولا ديفيرونس ديفيزي ديال x2 x0 كنجبدهم من الطابلو سور x1 موان x0. كنحترم الترتيب، انا بديت لا ديفيرونس ديفيزي ديال x1 لتحت غنبدا ب x1، يعني غندير x1 موان x0. دونك انا بديت لا ديفيرونس ديفيزي ديال x1 موان لا ديفيرونس ديفيزي ديال x0 لتحت غنبدا ب x1 موان x0. وإلا بديت العكس كنقلب. دونك كنتقل دونك كنبقى نزيد بواحد لا ديفيرونس ديفيزي. هنا عندي x0، دونك الا زدت واحد غتولي لي x1، هنا عندي x1، الا زدت واحد غتولي لي x2. دونك لا ديفيرونس ديفيزي بالنسبه ل x1 x2 ايكال لا ديفيرونس ديفيزي ديال x2 موان لا ديفيرونس ديفيزي ديال x1 سور x2 موان x1. دائما كنحترم من الترتيب. دونك انا بديت بلا ديفيرونس ديفيزي ديال x1، عاد نقص منها لا ديفيرونس ديفيزي ديال ديال x2، عاد نقص منها لا ديفيرونس ديفيزي ديال x1. دونك لتحت غنبدا ب x2 نقص منها x1. غادي نحط لي فالور ديالي وغنحسب نجبر هاد القيمه. غنتقل دائما كنبقى نزيد بواحد. دونك انا عندي x1 الا زدت واحد غتولي لي x2، عندي x2 الا زدت واحد غنولي لي x3. دونك لا ديفيرونس ديفيزي ديالي ديال x2 x3 ايكال لا ديفيرونس ديفيزي ديال x3 موان لا ديفيرونس ديفيزي ديال x2 سور x3 موان x2. كما قلت لكم دائما كنحترم الترتيب باش يكون عندي داكشي صحيح. بديت لا ديفيرونس ديفيزي ديال x3 نقص منها لا ديفيرونس ديفيزي ديال x2، دونك لتحت غنبدا ب x3 ناقص x2. حطيت لي فالور ديالي حطيت لي فالور ديالي، حسبت جبرت لا فالور ديالي. من بعد هنا كنتوقف في البوين 3 لانني عندي صافي عندي x3. وقفت في x3 لانني عندي البوين الاخريه هي x3، حدي x3. دونك كنتقل من بعد لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 2. دونك ننتقل لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 2. هنا كنجيب ديك القيم اللي حسبتهم كنحطهم بالترتيب هنا في الطابلو في الخانه الثانيه. من بعد كنتقل لا ديفيرونس ديفيزي دوردغ 2 وكنحسب لا ديفيرونس ديفيزي ديال x0 x1 x2. دونك ايكال لا ديفيرونس ديفيزي ديال x1 x2 موان لا ديفيرونس ديفيزي ديال x0 x1. ملي كنجبدو هادشي كنبدا لا ديفيرونس هنا، كنبدا من الوسط كندير x1 موان x2 كنقص منها لا ديفيرونس ديفيزي ديال x0 موان لا ديفيرونس ديال x1. دونك هي x0 موان x1 سور x0 موان x2 x2 عفوا موان x0. هذا ملي بورن
كنبدا البوان الاخريه عندي هي جوج، كنقص منها البوان الاولى اللي هي اكس زيرو، وهنا كنبدا من الوسط دونك اكس ا اكس دو كنقص منها لا ديفيرونس ديال لا ديفيرونس ديفيزي ديال اكس زيرو اكس ا. من بعد هذا ديجا هاد لا ديفيرونس هذا ديجا حسبتهم، هما هنا هما هادو الفوقيين، كنحط لي فالور ديالي كنجبر، كندير الحساب ديالي كنجبر هاد لا فالور. من بعد كنبقى نزيد بواحد، دونك عندي اكس زيرو الى زدتها واحد تولي لي اكس ان، الى عندي اكس دو، عندي اكس ان الى زدتها واحد تولي لي اكس دو، عندي اكس دو الى زدتها واحد تولي لي اكس تخوا. كنجي هنايا دونك كنبدا دائما الوسط بالنسبه للديفيرونس ديفيزي دوغ دو كنبدا من الوسط، دونك اكس دو لا ديفيرونس ديفيزي د اكس دو اكس تخوا ننقص منها لا ديفيرونس ديفيزي د اكس ان اكس دو، يعني من هنا اكس دو اكس تخوا ناقص لا ديفيرونس ديفيزي ديال اكس ان اكس دو سور لي بورن، دونك اكس تخوا موان اكس ان، كندير البوان الاخريه اللي هي اكس تخوا كنقص منها البوان الاولى اللي هي اكس ان، دونك كندير الحساب ديالي كنجبر هاد لا فالور، كناخذ هاد القيم هذا بالترتيب، كناخذ يعني القيمه هذه والقيمه اللي موراها بالترتيب، كنحطهم في هاد الجدول في الخانه هذه، كنحطهم بالترتيب الاولى والثانيه، كنتقل لا ديفيرونس ديفيزي دوردر، كنتقل لا ديفيرونس ديفيزي دوردر 3، لا ديفيرونس ديفيزي دوردر 3 هاد الخانه هذه. دونك شنو كندير؟ دونك انا عندي لا ديفيرونس ديفيزي ديال اكس زيرو اكس ان اكس دو اكس تخوا ايغال، كنبدا عاوتاني دائما البوان الثانيه، دونك اكس ان موان لا ديفيرونس ديال ديفيزي ديال اكس ان اكس دو اكس تخوا ناقص ديال اكس ان اكس دو اكس تخوا ناقص لا ديفيرونس ديفيزي ديال نبدا من الاول حتى كنحط 3 بوان كنقص منها 3 بوان، دونك كنبدا دوغدغ بالنسبه لا ديفيرونس ديفيزي ديال دوغدغ 3 كنبدا من البوان الثانيه، دونك بالنسبه لدوغدغ دو كنبدا من الوسطيه، بالنسبه لدوغدغ 3 كنبدا من البوان الثانيه، دونك بديت اكس 1 اكس 2 اكس 3 كنقص منها لا ديفيرونس ديفيزي ديال اكس 0 اكس 1 اكس 2، دونك اكس 0 اكس 1 اكس 2 سور لي بورن، دونك كندير اكس 1 البوان الاخريه ديالي هي اكس 3 كنقص منها البوان الاولى هي اكس 0، دونك كندير اكس 3 موان اكس 0، اكس 3 موان اكس 0، كندير الحساب ديالي كنجبر لا فالور ديالي، من بعد كنديرها في الطابلو هي البوان الاخريه كنديرها في الطابلو، دونك كنختار 3 المربع، فاش كنكليكي لي لا ديفيرونس ديفيزي دوغ 3 كنختار 3 ديال لي مربعات وكنحط لا فالور ديالي. من بعد دونك غادي ننتقلوا للسؤال الثاني، le polynôme d'interpolation P de 3 de f par utilisation la formule de Newton et les différences divisées et عندي البولينوم ديالي دي دوغري 3 يعني باستعمال لا فورميل ديال نيوتن وباستعمال الطابل دو ديفيرونس ديفيزي، هي هذه لا فورميل ديال نيوتن. عندي البولينوم دو دوغري 3 لانني عندي 4 بوين كما قلت لكم من قبل، لو دوغري ديال البولينوم كيكون هو ان موان زال عدد البوان ناقصو منه واحد، عندي 4 بوين دونك 4 ناقص واحد غيكون الدوغري ديالها سوا 3 سوا انفيريور 3، دونك داكشي علاش درت هنا بي دو اكس 3 ايكال ا 0 بلس هاد ا واحد، دونك عندي واحد هنا كنتوقف اكس يعني كندير اكس موان اكس 0 كنتوقف بحدي في اكس 0، عندي ا 2 هنا كندير اكس موان اكس 0، عندي فاكتور دو اكس موان اكس 1 كنتوقف في اكس 1 لانني عندي هنا 2 هنا كنتوقف في 1، هنا عندي 3 كنتوقف هنا في 2، كنبقى ندير اكس موان اكس 0 اكس موان اكس 1 اكس موان اكس 2 دائما كنتوقف في 3، دونك انا حدي عندي الدوغري ديالي البولينوم ديالي 3، دونك كنوصل حدي ا 3 كندير فقط ا 3 كنوصل حدي ا 3، يمكن لي نزيد ا 4 ا 5 ا
6 ainsi de suite. دونك غادي ننتقلوا للسؤال الثاني. Le polynôme d'interpolation P de 3 de f par utilisation la formule de Newton et les différences divisées et دونك البولينوم ديالي باستعمال العلاقة ديال نيوتن و la table de différence divisée هي P de x3 égale a0 plus a1 plus un facteur de x moins x0 plus a2 facteur de x moins x0 facteur de x moins x1. دونك انا عندي هنا 2 كنتوقف في 1 دائما كنتوقف ان موان زان. دونك عندي 2 جوج ناقص واحد كنتوقف في واحد. هنا 3 كنتوقف في 2 كنبقى ندير x moins x0 x moins x1 x moins x2. دونك غادي ننتقلوا للسؤال الثاني. Le polynôme d'interpolation P de 3 de f par utilisation la formule de Newton et les différences divisées et عندي P de x3 égale a0 plus a1 facteur de x moins x0 plus a2 facteur de x moins x0 facteur de x moins x1. دونك زائد a3 ديال x moins x0 ديال x moins x1 فاكتور ديال x moins x2. شنو كنلاحظوا هنا كنتوقفوا؟ دونك انا كنحسب كندير a1 دونك كتوقف هنا في x0 كندير a2 كنتوقف x1 كندير a3 كنتوقف x2 دائما كندير البوان اللي قبل منها. دونك عندي هنا 3 هنا خص يكون عندي 2 كنتوقف في 2 هنا 2 كنتوقف واحد يعني ان موان زان عندي 2 جوج ناقص واحد كنتوقف في واحد. دونك هي هذه لا فورميل ديالي بالنسبه كيمكن لي نزيد على حسب الدوغري ديالي. انا توقفت حدي في 3 لانني لانني كان عندي البولينوم ديالي دي دوغري 3. الا كان عندي الدوغري البولينوم ديالي هو ان يعني هنا ان غنتوقف حتى ان. دونك هنايا غيكون الفاكتور ديال x moins x0 x moins x1 x moins x2 jusqu'à x moins x1 n moins 1 jusqu'à x moins xn moins 1. دونك في هذه الحاله ديالي هذه هو لا فورميل ديال نيوتن. عندي a0 a1 و a2 و a3 كنجيب ضمن الطابل لا طابل دو ديفيرونس ديفيزي لو دياغونال ديال لا طابل دو ديفيرونس ديفيزي هما هاد لي فالور هادو هاد اللي عندي بحمر هذا هو لا دياغونال ديال لا طابل دو ديفيرونس ديفيزي. هذا كيتسمى a0 هذا كيتسمى a1 a1 هذا كيتسمى a2 هذا كيتسمى a3. دونك هاد لي فالور كناخذوهم بحال كناخذوهم وكنعوضوهم في البولينوم ديالنا. كنعوض a0 اللي هي واحد كنعوض a1 اللي هي واحد كنعوض هادو a2 اللي هي هاد الفالور هادي كنعوض a3 اللي هي هاد لا فالور هادي. عندي x0 عندي x1 وعندي x2 ديجا عندي كنعوضهم في البولينوم ديالي وكندير الحساب ديالي كنحسب على لا بولينوم ديالي اللي كنقلب عليها دو دوغري 3. كما قلت لكم من قبل البولينوم ديالي غادي يكون عندها الدوغري سوا 3 سوا انفيريور ا 3. اذا لاحظتوا هنا عندي البولينوم ديال 3 دوغري ديالها 3